مرحبا حبايبي، شلونكم؟ اخباركم؟ اسفة على الانقطاع، هالايام جاي انقطع عنكم هواي، بس عادي شوي تحملوني، هاي الفترة ماكو واهس يعني انزل فيديوهات وهيج. اليوم فيديو مالتنا بسيط حلو، روتين وبمشتريات بسيطة، مشتريات الناس كلها تشتري من عندها بالشتا وما تخلصون من عندها، شقد ما تشترون ما تخلصون. حزروا من نهاية الفيديو. هاي هنا بلشنا سوينا البرياني، كلش طيب، وتعرفون بعد البرياني شقد طيب، بالأخص البرياني النجفي. بنات هاي هنا مخلية لوز وصدر دجاج وكشمش وشعرية، ويعني هي بعد الخلطة مالت البرياني، وبهارات ودارسين وملح وبصرة مطحونة، وخلطناهم كلهم، وبعدين حمسنا على كتر البزالية وضفناها وياها، بزالية خضرة بنات، حمسناها ويا البصل وضفناها على هذا على الحشو مال الشعرية. هاي هنا كمل البرياني وضفناه على التمن وخلص انتهى، وعلى لحم على دجاج واللوز انتهى، أكيد اللوز يعني مو هيك ضفناه. وهاي شو اسمه تشريب، وأنا وحمودي يعني مو ما هو أبو ويانا بالدوام، قاعد ناكل حمودي. وهاي حمودي هنا بدون شعرية، كان قبل يحبها، هسه ماكو بعد ما يحبها. وهاي هنا طلعنا العصر، رحنا للأسواق، يعني اشترينا كم شغلة. وهاي ولقيته جايب دونات، أنا الدونات مو كلش أحبها، فمن شفت هاي شكلها حلو، وهاي كبيرة بنات، يعني بالتصوير مبينة هيك صغيرة، بس هي حجمها كبير، يعني أكبر من الشنقة هاي اللي يسووها للخبز، وكان طعمها كلش طيب وجديدة، فكلش طيبة. وهاي المشتريات، مشتريات الشتاء اللي ما تخلص، مال الجواريب، يضيعين ما أعرف ينمكن هيجي كوما أشتري والله، بالأخص حمودي عندي، تكرمون يعني حتى يوسخهن، يمشي بيهن حافي، وهاي توسخهن فتصير بيهن بقع، وهاي أذبهن، فأستهلك هواي جواريب إله. وأكيد هم يعني لازم يشتري له لعبة. هاي هنا مشتري هذا البوم ونفاخات. وهاي هنا آخر شي قعدنا نسولف أنا وياه، ما أعرف إيش يدرم علي، شي يسوي سوالف، وهاي قلت خلي أصوره شوية لكم نهاية الفيديو. بنات هذا الفيديو قصير شوية حلو، لا تنسون اللايك والاشتراك. مع ألف سلامة، باي.